تلعبها 1 سنتيمتر تموت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خيوتي وحبابي وصحابي، ان شاء الله راكم لاباس. اليوم vlog جديد، نهار جديد، رايحين نجربوا حاجة جديدة ان شاء الله. كل مرة نديروا مغامرة جديدة كما شفتوا المرة اللي فاتت ال vlog تاع ال parc، شوية مغامرات شوية مجنين. اليوم كيف كيف ان شاء الله رايحين نديروا مغامرة جديدة، ان شاء الله تعجبكم. يلا نروح نشوفوا واش كاين. وصلنا للمول bien، خلاص رايحين نشوفوا الحلبة تاع ال ski تاع التزحلق التزلج ولا صديق كيفاش يقولوا لها. l'essentiel قلقوني شوية staff تاع ال sécurité، قال لك ممنوع التصوير، هي ما كانش حتى sticker ولا حاجة ولا قانون يدل على انك ممنوع التصوير في les malls. فهمناش اخويا لونسونا في الطلقة والكي يحول عبد المجيد مقبوض عليه، فهمنا هادشي والله يفسدونا شوية ال moral، بس malgré tout ça normal صديم برك نديرو فيها vlog هايل ان شاء الله. منها هم دايرين السينما، تجيب la carte تاعك لهنا touch screen، تخير الفيلم ياك امورك واضحة، تشوف الوقت، تشوف الصاله اللي تعجبك، بعد تخلص ب la carte. هاي عندك ال credit card تخلص بها وحدك، امورك واضحة وتروح تحكم la salle تاعك. عامل لك الفيلمات، عم دايرين الافلام، دنيا تحب تجي تتفرج. الموفر نصور لكم شوية الاجواء كان ما قلقوناش. هاك شوف منا كيف كيف دايرين لك الاجواء العالمية، تحب تشوف الافلام الجديدة. ما نقدروش نصوروا نحن الفيلمات parce que راك تعرف copyright يبعثوك تروح من اليوتيوب. انا وصلنا للبلاصه اللي جايين لها، vraiment اخويا حاجة عالمية، حاجة واحدة اخرى خلاص. déjà الدنيا تقلص، برد كبير منه يضرب فينا. أنا في وسط ال terrain دركا، من برا قاعدين نستنوا في الوقت حتى يوصل باه ندخلوا داخل نلعبوا. ها مورانا الجماعة قاعدين يلعبوا. برد اخويا ما قدرتش باش ما تمرضش الواحد يخرج برا. بعد كي نجو ضربة واحدة لابسين قشنا كل شيء. هاي ليك لهنا les coupes والدنيا les tournois ساعة ساعة يلعبوا. لهنا هم دايرين ال programme كذا، القوانين كل شيء باش ما تقلتش والامور كلها موضحين ليك، ما كلها تقلق روحك. كيف كيف هذوما هم les entraîneurs والامور هذيك. هذا هو حانوت shop فيه كل شيء، اي لقطة تحب تشتري تحب ما على باليش، parce que كاين ناس هوات يقول لك انا نشري matériel حطو عندي في الدار ونستعملها روحها ديك المحل شيء في روحك خلاص. هاي جت الدالة تاعنا، هاي ليك اخويا جبنا الحذاء وغرمونا في كمية تاع فيستا. الدنيا بردت قلت نحسب تخلص يعطوك الفيستا شوية خويا صحرونا قال لك فيستا لا حموده. يعني رحت شريت فيستا خويا حتى هي ب 30 دولار، وهاني هذا الصباط وذا تشوفوني ان شاء الله باش نجي على وجهي. وجو الخير عطونا ال casque كذا، قال لك لا قدر الله طحتي ولا حاجة ما تكسرش فمك وراسك. كان لبسنا الاحذية في رجلينا ورانا نعاولوا على ربي راح ال risque جماعة الخير والله ما يسهل يا جماعة الخير، عم بالك ما قدرتش ندير حتى خطوة واحدة. هاي ليك شوف هاني لابس الأحذية في رجلي، بسم الله الرحمن الرحيم، بس ما قدرتش. عم بالك تتحرك خطوة يلقوا مخك في عنابة. هاني راح نجرب اخويا والله ما على بالي ما الناس هي قاعدة تكر، واحد يكر في ما باليش بطريق. نوريلك الناس قاعدة تطير في الهواء. ما تلعبهاش خلاص تعرف، ما تلعبهاش خلاص تعرف، عم تلعبها تعرف مخك يروح لك. شفتي؟ مش سهلة اللعبة يا محين. اجرنا فيها سمو فيه البطريق باش تساعدنا شوية parce que واحد ما تقدرش، لازم entraîneur و entraîneur تخلص كلش بالصوارد، حتى كون نقول لهم نرتاح شوية بالصوارد. المهم تبعونا في الجولة تاعنا ودعونا بالخير. الحاج حميده والله يطير مع البطريق، امورك في العين كيفيات. شوف ترى الجولة تاع الطريق وقول لي وش رايك. مشكلة في ال frein، ما نعرفوش كيفاش نديروا ال frein. L'essentiel اخويا رانا قاعدين نستمتعوا، الاجواء عالمية، بس حيروني هذوما الناس اللي قاعدين يسوقوا زي هكا marche arrière، surtout marche arrière هي اللي حيرتني. دري صغار bien، بصح اخويا لازم ممارسة. الحاج حميده راه يجي خطره واحدة باش ندير لكم ال vlog هذا، ادعونا بالخير نزيدو نديرو فيها دور اخرى ان شاء الله تعجبكم وقولوا لنا رايكم ترى est-ce que نعرفوا نزحلقوا ولا ما نعرفوش. مهزلة كبيرة اليوم اخويا، خسارة كبيرة. عبد المجيد النقطة بشوي بشوي، بس اخويا والله لاباس، بدينا نتعلموا الحمد لله. نحينا الطريق هذاك ورانا قاعدين نتعلموا، الناس ورانا زاهية شيخة زي ما طحناش، مادام ما طحناش حتى مرة كلنا رانا لاباس. L'essentiel وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساش تشترك في القناة، subscribe، share and like. يعطيكم الصحة، ان شاء الله استمتعتوا وزهيتوا، نتلاقوا في vlog جديد ان شاء الله. تشاو.